الحمد لله، الحمد لله الذي أودع في صدور الموفقين بنابت الهمة. أحمده سبحانه أعان على كل مهمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بدأ بالخير وأتمه وأفاض بالبر وعمه. وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى خير ملة، المبعوث إلى خير أمة، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الذين أخذوا الكتاب بقوة وسلم تسليما كثيرا تضوع به مجامر الألوة. أما بعد، فاتقوا الله أيها المؤمنون واشكروه على إتمام النعمة وإدراك البغية، فإنه لا يدرك خير إلا بعونه، ولا ينال عنده إلا بفضله. لا مانع لما أعطى، ولا معطي لما منع، ولا ممسك لما أرسل، ولا مرسل لما أمسك. سبحانه كل الخير في يديه، وكلتا يديه يمين، وجهه أكرم الوجوه، وجاهه أعظم الجاه، وعطيته أفضل العطية وأهناها. لا يجزي بآلائه أحد، ولا يبلغ مدحته قول قائل. أيها المؤمنون، إن من أجمع الفضائل وأسناها وأكرم الخلائق وأسماها علو الهمة ومضاء العزيمة واتقاد الطموح، فإنها تبعث على الاشتغال بمعالي الأمور ونشدان الكمالات واستصغار ما دون النهايات. فمن علت همته يختار المعالي، ومن سفلت همته لم يزل يدور في فلك الدنايا. علو الهمة عباد الله سائق إلى كل جميل، وداعٍ إلى كل حسن، وهو صفةٌ لازمةٌ لأهل الكمال، وشيمةٌ راسخةٌ عند أرباب الجد والتشمير. فلا تجد نابهًا وهو دنيء الهمة، قاصر العزيمة، كليل السعي. صاحب الهمة إذا نوى صدق، وإذا عزم حقق، وإذا سار سبق. لا يعبأ للصعاب، ولا تثنيه الآلام، ولا تزعزعه الأرض.